نكون معكم حمزه البشاش في هذا لا فيديو جديد اللي ان شاء الله اليوم غنهضروا فيه على كيفاش نقدروا نشدوا ان بيسي ان اورديناتور كيلكو سوا بورطابل او بيان بيرو قديم ما كنخدموش به. داكوغ دوك لي بيسي بورطابل اللي ما يل سوبورت با ويندوز 10 و تخدم فيه ثقيله اكسيتيرا نقدروا نشدوه ونديبلويو فيه ايف بار ميتال وكوم سا نخدموا فيه دي لاب سي سي ان اس ام بي سي سي او في الاورديناتور اللي نتوما ما كنتوش كتخدموا به. داكوغ في عوض ما يبقى محطوط ولا شي حاجه بحال هكا تقدروا ديروا في هذه القضيه. ديجا حطينا دي فيديو على كيفاش نديبلويو ايفنجي في الكلاود جوجل، كيفاش نانستاليو او في ا لي دو انستالاسيون ايزو او في ا ايماج. المشكل اللي كيوقع هو كاينين الناس اللي عندهم بيسي يسوبورت با انك تزيد تحط فوقو ايماج فيرتويال وفوقها دوطخ ايماج اللي هما في لو كا ديالنا حنايا دي روتور اي دي سويتش، يعني البيسي كيزيد يتقال لا من الكوتي ديال السيستم ديكسبلوطاسيون برينسيبال لا من الكوتي ديال لا ماشين فيرتويال. دون سو كا تيكون مشكل، يعني ما كتبقاش خدام على خاطرك. حطيتيه في الكلاود عندك ان سولد ديال 3000 درهم باغون تكونسوميها، خاصك تبدا تخلص. شريتي ورك ستيشن ولا سيرفور غادي يكونسوميو لك الضو بزاف. دونك الحل اللي كيبان لي انا انسب هو تشد ان بيسي بورطابل تيخدم بترانسفور، يعني ما تيكونسوميش الضو بزاف، اونسيان دو موديل 2007 2008 2009 فيه دي بريروكي بيان سور اللي غنهضروا عليهم في لا فيديو، ولا بيسي بيرو فيه لي ميم بريروكي اللي غنهضروا فيهم نشوفهم في البيسي هنايا فاش غنشرح لكم لي بريروكي وكومون اون بو لو تشيكي واش يقدر يخدم لينا في هذا لو بروجي ولا لا. كيفاش تانستاليو فيه ايف ان جي بار ميتال، يعني فوق الهاردوير ديريكتومون فوق البيسي بورطابل، ما كاينش لا ويندوز لا فيم ورك ستيشن لا والو. صافي تشعل البيسي ديالك، تقدر تبقى شاعلو 24/7 ما يكونسوميش الضو بزاف سي سيغ. بيسي بيرو تا هو لا ميم شوز، تبونشي فيه غير الكابل ديال الضو، الكابل ديال الريزو تبونشي مع اللوتو ديالك وصافي. وقت ما اكسيديتي لادريس اي بي انت في ايف تقدر ديبلوي فيه دي لاب ديال سي سي ان اس ام بي سي سي يو كاع كيف قلت لكم. غادي نشوفوا لو لاب ديال ايني ديال سي سي يو الورك بوك غنحطوه في البيسي بورطابل ديالنا فاش غنديبلويو فيه ايف وغتشوفوا كو سا مارش. داكوغ دونك ندوزو للديسكتوب باش نوريكم لي بريروكي و لي زيماج كومون اون بو تيليشارجي ليماج يوبونتو و لي ستيب دانستالاسيون. دونك فوالا كيف ما قلنا هذا هو الاورديناتور اللي غنانستالي فيه اليوم ايف. كيف ما تشوفوا سي با ان اورديناتور زعما لي جديد، باينه من الكلافي ديالو كيفاش دايره، راه فريمون ان تري اونسيان اورديناتور. فوالا كيف ما تشوفون الكلافي راه فريمون داكشي اولد سكول. مي بون هاد الاورديناتور فيه 8 جيجا دو رام. كيف قلت لكم كاينين دي بريروكي اللي غنهضروا عليهم دابا. اول حاجه هاد الاورديناتور فيه 8 جيجا دو رام، دونك 8 جيجا دو رام. الا كانت 8 جيجا دو رام عندكم ولا 16، يعني الا شريتيه ب 8 جيجا وطلعتيه ل 16 راه مزيانه، مي هذا اللي عندي فيه 8 جيجا. فيه ان بروسيسور اي 5 دوزيام جينيراسيون 2520M، تيبدا ب 2.8 up to 3.4. ما متاكدش من هذه المعلومه مي غنتاكد منها. فيه ان ديسك دور 256 جيجا. ما عرفتش واش اس اس دي ولا اتش دي دي صراحه ما عقلتش، ولا اتش دي دي. الا كان اس اس دي راه مزيان، غيكون يعني السرعه في الاداء كومون دير لي زايو غيكونوا خفاف، ريد رايت من الديسك غيكونوا خفاف. كان اتش دي دي راه بشويه عليه. شنو اخر عاوتاني عندي فيه اي 5 8 جيجا. والسي بي يو خاصو يكون تيسوبورتي الانتل في تي ضروري. الا ما كانش الانتل في تي غتانستالي ايف وغتلقى حتى شي ماشين ما غتخدم ليك وحتى شي روتور ما غيخدم ليك، حيت ضروري خاص تكون عندك الفيرتواليزيشن تكنولوجي supported by the CPU و enabled في البيوس. داكوغ شنو اخر عاوتاني والسي بي يو خاص يكون انتل ما يكونش اي ام دي.
حيت ايف سبورت، يعني الناس د سبورت ديال ايف الا طراك شي مشكل ومشيتي عندهم سولتيهم عليه غيقولوا لك شمن سي بي يو عندك كاول سؤال. اون فوا غتقول لهم اي ام دي غيقولوا لك لا ما تنسبورتيوش اي ام دي، كنسبورتيو لي سي بي يو انتل، يعني خاص ايف ديالك يكون فوق سي بي يو انتل. داكوغ. دونك قبل ما تشري لورديناتور غتاكد من انه فيه الانتل في تي، اتاكد انه السي بي يو ديالو سبورتي، كتسبورتي الانتل في تي وتكون انتل. 8 جيجا دو رام كيف قلت لكم مزيانه. 4 جيجا غيكون عندك ليميتاسيون، 4 جيجا حدك سينا ماكسيموم سي ام بي، مي 8 جيجا غطلع فيها دي لاب يعني الصراحه كبار. ان اوتر تروك هو سي بي يو. قبل ما تشري البيسي غتهز السيري ديال السي بي يو، غتصل بالسيد تقول لي عطيني السيري ديال السي بي يو السيري ديال البيسي، وغتهز السيري ديال السي بي يو، غتمشي لجوجل غتكتب السي بي يو وتزيد حداها انتل ارك بحال هكا، انتل ارك غتكتبها في جوجل غيطلع لك واحد اللين غتحلو، غيعطوك لي زانفورماسيون على السي بي يو من عند الكونستركتور. كيف ما تشوفوا هنا في السي بي يو كتبدا ب 2.5 وبتيربو بوست كتوصل 3.2. داكور. 3 ميجا دو كاش موبيل، 16 جيجا دو رام ماكسيموم دير 3 بهاد الفريكونس. دونك تقدروا تطلعوا ل 16 جيجا دو رام اوكا كان عندكم نفس البيسي اولا نفس البيسي فيه نفس السي بي يو. لا كارت غرافيك ما عندنا ما نديرو بها، ما نخدموش بها، غنمشيو حنا الانتل في تي. ها هي يس انيبلت. داكوغ. دونك هذا هو ليسونسيال عندنا 64. دونك بخير، هذا هو المطلوب، هادشي اللي بغينا حنا دابا بور لو مومون. داكوغ. دونك من بعد فاش غادي نتشيكيو السي بي يو واش سيبورتي واش فيها الانتل في تي، غادي تمشي تاخد البيسي كلكو سوا بيرو ولا بورطابل قديم ما كتخدمش به، وغتجي للسيت ديال يوبونتو غتيليشارجي يوبونتو 16.4.6 ولا كلكو سوا هنا 0.6.8 اللي كان، مي 16.04 ال تي اس لونغ تيرم سبورت ضروري يكون 16.4، ضروري 16.4. ما يجيش شي واحد ينستالي 14.14 ولا 14.6 ولا 18 شي حاجه ويقول لك راه ما بغاش يخدم ليا، سي نورمال 16.4 وهنايا بوين اكس اللي كان. هتانستالي غتيليشارجي ليماج اكس 64 اي ام دي سيرفر ماشي ديسكتوب، حيت الديسكتوب راكم عارفين القوي غتزيد تكونسومي لينا بوكو دو ريسورس اللي حنا غنحتاجوهم ابري. دونك دو بريفيرونس تكون سيرفر. غتيليشارجيها، غتجيب كلي يو اس بي اللي وريتكم في الاول، اي كلي يو اس بي عندك 8 جيجا ولا 6 جيجا ولا 4 جيجا، وغادي تحل ليا ريفوس تبونشي الكلي ديالك وتكري كلي بوطابل يو اس بي بوطابل. داكوغ. من بعد دير لانستالاسيون ديال اوبونتو، انا غنوريها لك في الفيديو الجاي. انستالاسيون سامبل عاديه، كاينين دي بريروكي صراحه في الانستالاسيون بحال اوبن اس اس اش سيرفر و اي بي ادريس، خاص يكون مكونيكتي على الريزو باش يتيليشارجي لي ميزاجور لي تروك، مي بون هادو هو ليسونسيال اللي خاصك تركز عليه. سي بون. دونك ندوزو دابا لانستالاسيون ديال اوبونتو في بيسي فيزيك، وابخي نانستاليو ايف ونديرو ان بتي تيست نشوفو الامور كيفاش غادا. دونك كيف ما تشوفوا فهذا هو الاورديناتور اللي غنانستاليو فيه ايف ديالنا لو نوفو تي 420. اول حاجه برونشيت ليه لو كابل ريزو كيف ما تشوفوا. داكوغ ضروري. درت فيه اليو اس بي اللي درناها قبيله فيها اوبونتو. داكوغ. دابا غنشعلوه ونتشيكيو الانتل في تي واش اكتيفي في البيوس اف 1، حيت كلكو فوا تيكون سي بي يو كي سيبورتي الانتل في تي مي راها ماشي اكتيفي في البيوس، او نيفو البيوس ما كتكونش اكتيفي. داكشي اللي نحاولوا نشوفو حنا دابا. ايشاب غنمشيو لسيكوريتي فيرتواليزيشن اونتري. هنا كيف ما تشوفوا عندنا الانتل في تي اكتيفي والانتل في تي دي فيتشر اكتيفي. داكوغ. دونك من بعد غنديرو ايشاب، نمشيو لاكزيت ونبوتيو من الكلي يو اس بي اف 12 الناس اللي عندهم لي نوفو اف 12. دونك انا غادي نبوتيو من الكلي يو اس بي. هنا غيبدا لنا سيت اب، يعني سيت اب نورمال ديال اوبونتو، ماشي شي حاجه ديفيرون، ماشي شي حاجه يعني ما عندناش شي سيت اب كاستمايزد، ما عندنا سيت اب عادي. غنديرو اونترينور نختارو اونغلي، انستالاسيون ديال اوبونتو سيرفر. هنا يعطينا لا لونغ غنخليوها اونغلي. يونايتد ستيتس يس. هنايا غنديرو نو. يو اس كيبورد. هنا نختارو لا كارت ريزو اللي غادي نخدمو بها. دو بريفيرونس تمشي في لا كارت ريزو يعني فيزيك كابل ماشي الوايرلس، حيت غنكونيكتيو حنا بكابل وغادي نخليوها كوتي.
دونك نديرو كابل. هنا غيحاول ياخد ادريس اي بي من دي اتش سي بي اي بي في 6. انا ما عنديش اي بي في 6 هنا، دونك اوتوماتيكمون ياخد اي بي في 4. فوالا نيتورك اوتو كونفيغوريشن سكسسفul. هنا غنديرو ايف الهوست نيم، غنديرو ايف بلوتو ايف تيري اف جي ان جي بلوتو. داكوغ اونتري الهوست نيم. الا ما عندناش هوست نيم غنديرو example.com ولا شي حاجه بحال هكا، مي الهوست نيم هنا ما طلبوش لينا. اليوزر نيم غندير حمزه ولا ديرو يوزر ولا اللي بغيتو. باسورد نعاودو الباسورد. set up user and password. You may configure your hostname بلا ما نكريبتيو الهوم دايركتوري based on your present physical location Europe Prague. غنديرو yes باش يكونفيغور الان تي بي على البلاصه اللي انت فيها. نتوما غيديتيكتي لهم كازابلانكا، وبالنسبه للناس اللي برا المغرب غيديتيكتي البلاصه اللي هما فيها. The installer has detected following disk have mounted partition. غنديرو هنا نو. انا ديجا كنت انستاليت فيه ubuntu تيست. هنا غنديرو use and try disk and set up LVM logical volume manager. غيعطينا نختارو الديسك هو هذا. The selected device already contain the following LVM logical volume. remove existing logical volume. غنديرو yes يسبريمي داكشي اللي عندنا في لو ديسك ديجا. قالك اوكي هل لا كونفيغ اللي غنتحط واش كونفيرمي. غنديرو ليه yes yes وهنا غنديرو continuer. دونك فوالا هاو تيكري لنا الفي جي وداكشي ديال ال في ام. دابا تيكوبيي الداتا للديسك شويه غيدوزنا غيبدا الانستالاسيون اون ميم طون يقدر يدير ميزاجور اوتوماتيكمون مع الانستالاسيون. و لو سول تروك اللي خاصكم تردوا ليه البال هو فاش يعطيكم تختاروا الباكاج اللي غيتانستالا مع لو سيستيم. tu dois cocher open ssh server باش يكونفيغورنا الاس اس اش يانستالينا بلوتو الباكاج. حيت حنايا غادي نانستاليو هاد لا ماشين فيها اوبونتو. غادي نحيدو اليو اس بي نشعلو البي سي نحطوه دو كوتي داكوغ. ومن البي سي برينسيبال ديالنا غادي نخدم اكسيديو ب اس اس اش لهاد لا ماشين اللي كان انستاليو فيها دابا اوبونتو. ومن تما اترافير اس اس اش بوتي غادي نكونفيغوريو نانستاليو ايف ونكونفيغوريو لا كونفيغوراسيون اللي بقات لينا داكوغ. اذا هنا كيف ما تشوفوا سولنا على البروكسي سيرفر. حنا ما عندناش ان بروكسي غنديرو كونتينيو سون بروكسي. هنا غيسولنا على الميزاجور واش نديروها اوتوماتيك ولا انستال سيكوريتي ابديت اوتوماتيكالي ولا ماناج سيستم ويز لاندسكيب. حنا غنديرو نو اوتوماتيك ابديت نديرو لا ميزاجور الوقت اللي حنا نبغيو. فوالا هنا غيعطينا نختارو شنو الباكيج اللي بغيناهم يتانستالاو مع لو سيستم. ما عندنا ما نديرو بدي ان اس سيرفر لامب الميل بوست اس كيو ال سامبا. غنمشيو نكوشيو ستاندرد سيستم يوتيليتيز و اون ميم طون اوبن اس اس اش سيرفر اسباس. دابا عندنا دو لي كوشي. ابري غنديرو تابولاسيون ونهبطو لكونتينيي ونكليكيو اونطري. اذا كيف ما تشوفوا دابا في الانستالاسيون سي ديجا تيرميني. غنديرو هنايا انستال دو جروب بوت ليدر اون ذا هارد ديسك. غنديرو يس. غنديرو غنسيليكسيونيو توشيبا اتا توشيبا اللي هو لو ديسك دور ديالنا ماشي اليو اس بي داكوغ اونطري. دونك دابا غي انستالينا الجروب انستال في سلاش ديف اس دي ا اللي هو لو ديسك فيزيك اللي عندنا في لو بي سي. ابري هاد الانستالاسيون ديال الجروب صافي غادي روديماريو كوم صافي الانستالاسيون. فوالا فينيشينغ ذا انستاليشن. دابا غي كونفيغوري الساعه ان تي بي اليوزر نيم كري ليه الباسورد اللي عطيناه لا كونفيغوراسيون ديال الانيشيال كونفيغ ومن بعد il va redémarrer. و après voilà installation is complete, so it is time to boot into your new system. Make sure to remove the installation media, CD-ROM, floppies, etc. غنحيدو اليو اس بي من البي سي. فوالا ونكليكيو في اونطري. دونك دابا غيحيد اللايف باكاجز ويديمونطي داكشي اللي مبقاش خدام به و il va redémarrer وغيدخل لينا ديراكتومون في اوبونتو ديالنا.
غادي نلوغيو نشوفو لادريس اي بي اللي خدا بدي اتش سي بي اي ابري ندخلو لديك لادريس اي بي اترافير ديك لادريس اي بي ب اس اس اش من البي سي ديالنا ونكملو الخدمه من البي سي باش نسيتابيو لا ماشين و نسيتابيو لا ماشين ونانستاليو ايف ان جي. داكور دونك غنشوف هنا البوت واش سا مارش. فوالا يبنتي ها هو تيبوتي سون بروبليم. دونك هو عطانا اللوغين ما كاين حتى شي مشكل جوسكا ماتنون. غنتلوغاو باليوزر نيم اللي كنا ديجا كرينا. انا كريت حمزه الباسورد ديالي. فوالا اول حاجه غنديرو اف كونفيغ نشوفو لا كارت ريزو. اف كونفيغ نشوفو لا كارت ريزو واش من ادريس اي بي خدات. كيف ما تشوفوا هنا فانا خديت 059. دابا غندخل هاد لادريس اي بي من البي سي ديالي ونكملوا الخدمه من تما. بوتي ادريس اي بي اس اس اش يوزر نيم باسورد وندخلوا نكملوا الخدمه من تما. سا سخا ديفيسيل. دابا هاد البي سي هذا شنو غديروا ليه نتوما؟ غتخليوه كونيكتي في لو ريزو، كونيكتي يعني للشارجور، تحيدوا ليه لا باتري وتحطوه دي كوتي صافي ما بقى صالح لوالو. دابا ناكسيديو كلشي اترافير اس اس اش. دونك انا غنخدم بهاد لادريس اي بي. بدلت لادريس اي بي بور لو مومون. غير غادي نانستالي ايف وغادي نهض لادريس اي بي كيف ما كانت في الكونفيغ برينسيبال يعني في الكونفيغ الاولى ديال ايف. دونك دابا اول حاجه غادي نديرو هي اون فا اكسيدي لو بي سي ديالنا اللي فيه ايف كيف ما تشوفوا. غنعطوه اليوزر نيم اللي كنا كريينا باسورد. فوالا نديرو واحد سودو سويتش يوزر. نو نو سودو اس يو وندخلو باسورد ديالنا. دونك احنا دابا في الروت. دونك اول حاجه غديري واحد سودو سويتش يوزر تدخل للروت. من بعد غدير واحد باس دبليو دي على الروت تبدل ليه المود باس. تعطيه مود باس جديد. دونك دابا عندنا مود باس ديال الروت وعندنا مود باس ديال ليوتيليزاتور. او بيان المود باس ديال الروت غديرو ايف روت باسورد ولا عرفتي شنو صافي بلاش دير المود باس اللي بغيتي حيت في الانستالاسيون باغ ديفو تيجي ايف من نتوما ديروا المود باس اللي بغيتو سي با غراف. ثالث حاجه غتانستالي ليا نانو ايديتور دو تكست. الا ما كانش مانستالي غنشوفوا واش كاين دونك ما غنانستاليوش. اون كان ما كانش عندك غدير ليا واحد ابت انستال نانو ماينس واي. ابري لانستالاسيون ديال نانو غادي نمشيو نتشيكيو الهوست نيم نانو على سلاش او تي سي سلاش هوست نيم هوست نيم. نشوفوا الهوست نيم شنو فيه ايف ان جي. دونك صحيح كنترول اكس. انا دابا باش نعطيكم غير لي كوموند فيريفيكاسيون واخا انا كيبان لي الهوست نيم ها هو كاين هنا مي كنوريكم كيفاش تفيريفيو اوكا ما داتوش نفس بغيتو تبدلوا الهوست نيم ولا شي حاجه تمشيو تبدلوا في هذا الفيشي هذا اللي قلت لكم. داكوغ دونك حاجه اخرى خاصنا نديرو هي نتشيكيو سلاش هوست. غنمشيو على واحد نانو سلاش او تي سي سلاش هوست. غنشوفوا الفيشي د هوست شنو فيه. غنجيو لهنايا لحدا ايف ان جي وغناجوتيو بوين اكزامبل بوين اكزامبل بوين كوم. كنترول او بور سوفغاردي كنترول اكس. من بعد نمشيو للفيشي د كونفيغ ديال اس اس اش نانو على سلاش او تي سي سلاش اس اس اش سلاش اس اس اش دي تي دبليو اتش كونفيغ. هنا غنمشيو نوتوريزيو الروت يدخل ب نوتوريزيو الروت نوتوريزيو لاكسي روت فيا اس اس اش. دونك هنا غتمشي تقلب ليا على غدير كنترول دبليو وغتكتب بيرميت روت. هي نورمالمون بيرميت روت لوغين. ها هي نورمالمون غتكون بروهيبيت باسورد. انت غتردها يس غترد بحال هكا. دونك غنجي انا لهنا نحيد هادي وغنكتب في بلاصتها يس. كنترول او عاوتاني باش نسوفغارديو كنترول اكس. نشوفوا عاوتاني شنو خاصنا عاوتاني نديرو. نو ديماريو لو سيرفيس اس اس اش ماشي دابا باش ما يقطعش الانستاسيون. كاين عندنا واحد الكوموند كاينه في السيت اوفيسيال
ان ابجريد ان نديرو بها نبدلو بها لا كونفيغ ديال الانترفاس. من تا غتهز هاد لا كونفيغ غتلوحها كما هي كونترول سي، غتجينا ديرها كونترول في اونطري. هاد لا كوموند غتلقاها عندك غتلقاها في الفيديو في يوتيوب في الديسكريبسيون. هاد لي كوموند كاملين غتلقاهم في الديسكريبسيون. ابري غدير واحد ابديت تيري جروب، ها هي ابديت تيري جروب. سي بون. دونك دابا غنمشيو نبدلو لو نون دانترفاس، حيت هنا الا درنا واحد اف كونفيغ يبان لينا الانترفاس سميتو ان. انا نوريكم الانترفاس سميتو. غنمشيو لواحد نانو سلاش او تي سي سلاش نيتورك سلاش نيتورك او ماي جاد سلاش نيتورك سلاش انترفيس. هنا كيف ما تلاحظوا الانترفاس سميتو او ان اس 33. خاصو يولي فين غتمشيو بعدا باش تبدلوا الانترفاس غديروا نانو على سلاش او تي سي سلاش نيتورك سلاش انترفيس. غادي تمشي تبدل لو نون دانترفاس ل او تي اش 0، حيت ايف ان جي لا كونفيغوراسيون ديالو يعني الناس اللي ديفلوباوه في لا كونفيغ ديال في لو كود سورس ديال ايف كيفاش كيخدم في الباك اند مكونفيغوري باش يبوينتي على او تي اش 0. دونك انت هنا فاش كدير ليا شي نون دانترفاس ماشي او تي اش 0 ايف ما تيقدرش يبوينتي عليه وتيحماق. دونك انت غتمشي تبدل هادو بجوج، دير او تي اش 0 كونترول او كونترول اكس، كونترول او بور سوفغاردي كونترول اكس بور كيتي. وهنا غدير واحد ريبوت، ولكن قبل ريبوت غنلونسي واحد بينغ، نلونسي واحد بينغ على هاد لادريس اي بي باش كومسا اون فوا يروبوتي نعاودو ندخلو ليه. دونك دابا فاش غنروبوتيو الانترفاس ريزو غيتبدل غيولي او تي اش 0. هادي اول حاجه غتوقع. ثاني حاجه غتوقع هي الاس اس اش سيرفيس غيطو ديمارا وغيولي عندنا لاكسي روت، نقدروا ندخلو بالروت. غنعاودو نجربو لاكسي روت حيت نورمالمون قبل ما نقدروش ندخلو بالروت خاصنا ندخلو بيوتيليزاتور. غادي نديرو سويتش يوزر. دابا كونفيغورينا السيرفر، درنا يعني كونفيغورينا البي سي بورطابل اللي فيه ايف، درنا الكونفيغوراسيون انيسيال. دابا غنانستاليو ايف. مورا ما يطو ديمارا غندخلو ونانستاليو ايف ونروبوتيوه عاوتاني، و ابري غنديرو ليه ميزاجور. نو ماشي ميزاجور، غنانستاليو ايف ونوديماريوه وندخلو ليه نكونفيغوريو ايف ديك الكونفيغوراسيون انيسيال. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش علاش كنهضر يمشيو يشوفوا لي فيديو اللي كاينين في يوتيوب في لاشين. هنوريهم لكم. دونك هادو هما لي فيديو غتلقاو هنايا انتروداكسيون لايف، فانكشنز اند فيتشرز، كيفاش نانستاليو ايف او في ا يعني ايماج اوبن فيرتواليزيشن ابلاينس، ايماج او في ا مجموعه نحطوها في فيرم ورك ستيشن، كيفاش نانستاليو في الفيرم ورك ستيشن ولكن بالايزو، كيفاش نانستاليو في جوجل كلاود. ودابا غنحط لكم فيديو اخر ديال كيفاش نديبلويوه في بي سي يعني اولد لابتوب ولا اولد كمبيوتر ديسكتوب، ونقدروا نخدموا فيه لي لاب ديالنا. داكوغ. دونك هاد لي فيديو هادو شوفوهم ضروري باش كومسا تفهموا كيفاش الانستالاسيون كدوز، تعاودوا تشوفوها وكيفاش لا كونفيغوراسيون كدوز. داكوغ. دونك غندخلوا دابا لو سيرفر ديالنا كيف ما تشوفوا. ف قدرنا ندخلوا بالروت يعني كلشي مزيان. فوالا نحيدوا هادي نجيبوا هادي لهنايا غيدوي. هنايا غنديروا واحد apt get install ashtop -y apt get install ashtop -y. هاد ashtop بحال تاسك مانجر بحال هادي. دونك بحال تاسك مانجر كتشوف فيها السي بي يو لا رام اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. داكوغ. دونك اون فوا تانستال نوريكم كيفاش دايره باش تقدروا تدخلوا للبي سي بورطابل. حيت دابا اون فوا البي سي بورطابل ولا البي سي بيرو تانستاليو فيه ايف، ديروا ليه الكابل ريزو والشارجور وتحطوه دي كوتي، ما تبقاوش تقربوا ليه، غتبقاو تدخلوا غير من الاس اس اش تشوفوا ليطا د الماشين وتدخلوا بالكوي باش تخدموا في ايف صافي. دونك تقدر تجرب هاد اشطوب. من بعد طابي اشطوب غادي يطلع لك تشوف جيستيون دي تاش ولا درتي اف 10 غتكيتي منها باش ترجع للتيرمينال ديالك العادي. دونك دابا غنانستاليو ايف. اول حاجه غنلونسيو لا كوموند دبليو جيت، غنهبطوا واحد سكريبت ها هو انستال تي ايف برو. هذا برو الصراحه نمشيو حنا انستاليو الكوميونيتي. دونك انستال تي ايف نحيدو هادي. نهبطوا هاد
هاد السكريبت هذا ونغوديريكسيونيو للباش ماينس اي باش يتانستالا لي نايف اوتوماتيكمون. دونك تكليكي في اونطري وتسنى يتانستالا ونرجع لكم كيف ما تشوفوا هنا في الانستالاسيون خدات شويه د الوقت، شي 10 دقائق تقريبا. تيليشارجا كاع لي بريروكي اللي غيحتاج، كاع لي تروك ديالو المسائل. دونك نتسناو طو ديمارون نديرو لا كونفيغوراسيون انيسيال اي ابري لا كونفيغوراسيون انيسيال غادي ناجوتيو واحد دو زيماج وناكسيديو ليها. ديك الساعه نشوفو الامور كيفاش دايره. دونك فوالا عندنا بينغ دابا نديرو واحد ريستارت سيشن مازال ريستارت سيشن فوالا ونعطيو هنايا الباسورد ديالنا. فوالا هادي هي لا كونفيغوراسيون اللي كنقلب عليها. هادي الانيسيال كونفيغ مورا ما كتانستالي ايف. هنا غيطلب لك الروت باسورد تخليه كيف ما هو، تخلي هذا حتى هو كيف ما هو، تشينج فيلد اوكي. الهوست نيم evng example.com. هنا غديرها ستاتيك اوكي. غيقول لك عطيني لادريس اي بي، غتعطيه 192.168.0.59. نتوما ديروا لادريس اي بي اللي تناسبكم على حسب البلاج ديالكم. على بغيتي تخلو دي اتش سي بي خلو دي اتش سي بي، مي اشاك فوا خاصك تمشي تطلب في البي سي بورطابل تشوف لادريس اي بي اللي تعطاتو جديده. دونك دو بريفيرونس ديرها ستاتيك باش تنساه، تحطو شي في بلاصه وتنساه. 0 شناهي هادي برايمري دي ان اس. والله ما عرفت ستيب اللي قبل شنو دات فيها، واش كونفيغوريتها كوم يلفو ولا لا. anyway غنرجعو نطلعو على كونفيغ. هنايا تعطيه برايمري دي ان اس هو 8888. هنا غتعطيه 8844. الان تي بي سيرفر ما عندك ما دير بيه. عندك دايركت كونيكشن للانترنت ولا عندك بروكسي غدير دايركت كونيكشن صافي. وغادي يقرا لا كونفيغ اللي عطيتيه دابا وغيحاول انجكتيها في السيستم وغيطرو ديمارا بور لا ديرنيير فوا. دونك ها هو دابا طرو ديمارا. غنتسناو عاوتاني يشعل. اون فوا يشعل غادي ندخلو ليه من الكوي هاد المره ونشوفو الامور ديالنا كيفاش غادا. دونك فوالا احنا دابا في لا ماشين ديالنا. عافاكم واحد القضيه غادي نوصيكم عليها. 59 روت باسورد. واحد القضيه غنوصيكم عليها هي ديال لادريس اي بي كنت دخلتها غلطه وعاودت ديك لا كونفيغ جونغ ديك الانيسيال كونفيغ عاودت دخلتها. نتوما ردوا البال عافاكم غير فاش غتسيليكسيوني مولا ما غتسيليكسيوني انك بغيتي اي بي ستاتيك. اول حاجه غيطلب لك الاي بي. اون فوا غدير اونطري غتشوف سيكند تشويس شنو هو، واش الجيت واي ولا الماسك. انا قلبتهم جو بونس وعطاني ايرور بليطو حتى طو دي مالاد عطاني ايرور، ولكن صلحت المشكل. كيفاش غتصلحوا المشكل؟ غتمشيو يعني لا تحشوا في نفس ليرور، ولكن نتوما غير ردوا البال. انا قبيله كنت كنهضر دونك جي با في اتونسيون. غتمشي لا كونفيغ ديال لي زانترفاس وهنايا غتصلح المشكل غتبدلها. انا راه درتها غلطه مي دابا بدلتها صافي هادشي عندي صحيح سي بون. دونك فوالا هذا هو ايف ديالنا اجور اش توب كيف ما تشوفوا نطلقوها دابا. البي سي خدام ما تيكونسومي حتى شي حاجه. 500 ميجا دو رام بايف بسيستم ديكسبلوطاسيون بكلشي. لي سي بي يو ديالو كيف ما تشوفوا 001 1 شي حاجه. دونك ما كاين والو. دابا غندير واحد اف 10 باش نخرجوا من هنايا. هذيك غير باش كنديروا لا سوبرفيزيون ولا كنا بعدين على لورديناتور. اون فوا غتاكسيدي ل http 2.2/192.168.0.59 http ماشي https. هنا تخليها نيتيف كونسول وهنا غدير الباسورد با ديفو هو ايف اونطري. دونك فوالا انا غادي نلودي واحد اللاب. هذا هو ايف ديالنا. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش يقدروا يشوفوا لي فيديو اللي قبل اللي كنت قلت لكم. تقدر تشوف سيستم ستاتوس من هنايا. شحال عندك من رام يوتيليزي، سي بي يو يوتيليزي، شحال من نو خدام اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك تقدر تشوف السيستم ستاتوس من هنا. هنا عندك لي لاب ديالك ومسائل. انا غادي امبورطي واحد اللاب كان عندي ديجا دو تيست.
غادي نامبورطي هنايا ولا نطلع دابا واحد اللاب غندير اد نيو وغادي ندير واحد اللاب هنايا نسميه شي حاجه وابخي غادي نرجع عندكم باش تشوفوا لا ستابيليتي ديال اللاب في هاد لا كونفيغ ديال هاد البيسي بورطابل موديل 2008 يلا نرجع عندكم. دونك فوالا هذا سي ان بتي لاب طلعته غادي نوريكم دابا لا ستابيليتي ديالو كيفاش خدام. دونك غنديماري توت لي زيكيبمون فوالا. دونك هنا كيف ما تشوفوا عندنا دو روتور، عندنا هنايا هادي نسيت ما طابيتهاش ديزولي ايديت نو يعني هادي اون ماركت سامبل صغيره ما فيهاش شي حاجه اللي معقده غير بور تيستي يعني لي تروك. هنا عندنا 1968 30/0/24 جو بونس. D'accord, donc on a 3 ordinateurs des utilisateurs, on a user 5, user 7, VLAN 10, user 4, VLAN 20. On a les interfaces VLAN, les adresses IP ديالهم. On a les interfaces gateway, les adresses IP ديالهم. On a un DHCP serveur switch qui fait des adresses على الناس اللي VLAN 10 من هذا البول والناس اللي VLAN 20 من هذا البول. وعندنا هنا دو روتور، هذا كيدير راوتر اون ستيك كيروتي الانتر فيلان راوتينغ يعني اونتر لي دو فيلان او ميم طون كيوصلهم لو دوزيام سيرفور لو دوزيام روتور ديزون هو الروتور دو لوبيراتور مثلا هو الانترنت سيبوزون. وهنايا عندنا لو باك لادريس اي بي ديالها هي 8888 اللي هي الدي ان اس ادريس سيمولي باش هادو يقدروا يبينغيو على لو باك كوم كوا توصلوا للدي ان اس. داكوغ هادو ديجا كونفيغوري غنوريكم دابا لا كونفيغ اللي فيهم وهادشي كله راه في داك البيسي بورطابل اللي كنا انستالينا فيه ايف يعني باش تعرفوا ان فريمون راه هذاك البيسي بهذيك لا كونفيغ تشري بهذاك الثمن يعني وهذيك القدوميه كوموندير راه صافا يخدم ليك الصراحه. دونك حنا دابا في السويتش جو بونس كو سويتش ما مكونفيغوريش شو فيلان بريف وي سويتش ما مكونفيغوريش واقع جي با انغوجيستري لا كونفيغ جو بونس باش نفيريفي الروتور ونقول لكم. انا من الهوست نيم شفت الهوست نيم سميتو سويتش عرفت لا كونفيغ ما سوفغارديتهاش حتى هذا ما مسوفغارديش مي بون نقدروا نديروا لي واحد لا كونفيغوراسيون بالزربه نزربوا عليها بسرعه باش ما نطولوش في لا فيديو. دونك هذا ار 1 نديروا ليه حتى هو نو نكونفيغورو السويتش بالزربه. عندنا الهوست نيم سميتو اس دبليو 1 عندنا فيلان 10 فيلان 20 عندنا انترفاس فيلان 10 لادريس اي بي ديالو سي 10 0 نو شوت. عندنا الانترفاس فيلان 20 لادريس اي بي ديالو 20 0 دونك هما لي انترفاس عندنا غادي ندخلوا لي انترفاس انترفاس رينج جي 0/1 حتى ل 2 نقول سويتش بول نعطوهم مود اكسس سويتش بول اكسس فيلان هادو في 10 نعطوهم واحد سبانينغ تري بورت فاست. داكوغ ندخلوا للانترفاس فيلان بليتو ندخلوا للانترفاس جي 0/3 دابا حنا في السويتش سويتش بول مود اكسس سويتش بول اكسس فيلان 10 سبانينغ تري بورت فاست. دونك سويتش راه il est configuré. غندخلوا للانترفاس جي 00 اللي هو الابلينك غادي نعطوه سويتش بول مود ترانك اوكي ترانك switch pole trunk encapsulation dot q switch pole mode trunk do right صافي عطينا هذاك trunk حيت غيدوزو فيه دو فيلان
دابا نكريو لي سيرفور دي اتش تي بي. اول حاجه غنديرو واحد اي بي دي اتش تي بي اكسكلودد ادريس، غنحيدو منها 192.168.10.1 اللي هي الجيت واي، 10.100 اللي هي الانترفاس فيلان، 20.100 اللي هي الانترفاس فيلان، و 20.1 اللي هي الانترفاس الجيت واي ديال فيلان 20. ابخي غنديرو اي بي دي اتش تي بي بول غنسميوها فيلان 10، غنعطوها نيتورك 192.168.10.0، غنعطوها ديفولت راوت. او ماي جاد، غلطت هنايا، خاصني نعطيها 10 ماشي 21. دونك ديفولت راوت 10.1 دومين نيم لاب دوت لوكال، و دي ان اس سيرفر سيرفرز نعطوها ويت اللي هو اللوب باك اللي كاين في ار 1، وندخلو انت اي بي دي اتش تي بي بول فيلان 20. او ماي جاد، ما عرفتش مالي يعني الصراحه. فيلان 20 نعطوها نيتورك 20.0 ديفولت راوت 20.1 دومين نيم لاب دوت لوكال، و دي ان اس سيرفر ويت اللي هو اللوب باك. دونك ندير واحد شو ران سيكشن دي ار سي بي. دونك فوالا، هاي البول الاولى، هاي البول الثانيه الاكسكلودد ادريس، ونديرو واحد دبل ار. نرجعو دابا للروتور ان كونفيغوريو لي زانترفاس ديالنا. R1 انترفاس لوب 0 اي بي ادريس ويت انترفاس جي 0/0 اي بي ادريس 192.168.30.1 نو شوت راوتر او اس بي اف 1. عندنا تما او اس بي اف، دونك غندير واحد نيتورك ويت اريا 0، واحد نيتورك 30 اريا 0. سالينا ار 1 نجو ل ار 2 عندنا انترفاس جي 0/0 غنعطوه نو شات داون. انترفاس جي 0/0.10 encapsulation .1q 10 اي بي ادريس نو شات انترفاس نو انترفاس جي 0/0/20 encapsulation .1q 20 اي ادريس دونك لي ساب انترفيس راهم اب. دابا غندوزو للانترفاس جي 0/1 نعطوه 30 32 نو شات راوتر او اس بي اف 1 نيتورك اجوتيو ليها ساب انترفيس ديال فيلان 1 اجوتيو ليها فيلان 10 فيلان 20 فيلان 10 بليتو. ودابا اجوتيو لانتركو اونتر لي دو روتور لي الفوق 30.0 show IP نو show IP OSPF neighbor مازال ما طلعش. show IP interface brief هو طلع. دونك مزيان show IP routes OSPF عندنا لاكسل 8 ping 8 مزيان. دونك دابا نمشيو لي زوتيليزاتور، ما نديروش فيهم شي كونفيك صراحه معقده مي بون. عندنا يوزر 456 يوزر 4 خاصو يطيح فيلان 20، يعني فاش نقولوا ليه هنايا اي بي دي اتش تي بي غيدير ديسكفري لوفر لي 4 ميساج ديال يعني لي 4 ميساج ديال دوموند لادريس اي بي. المهم انا خدا اي بي دي اتش تي بي خداها في البلاج 10 كيف ما تشوفوا الجيت واي 10. الا قلنا شو اي بي غيعطينا انه خدا لادريس اي بي 10 2 ها الجيت واي ها الدي ان اس وها الدومين نيم.
يعني داكشي اللي كونفيغورينا في السيرفر ديال اتش تي بي في سويتش راه صافا. هادشي ما كنديروش باش نبروفي لكم لا كونفيغ انها خدامه، حيت لا كونفيغ راها سامبل خاصها تخدم، مي كنبروفي لكم ان لو لاب الي ستابل، حيت كلكو فوا تكونفيغوري شي حاجه مثلا كتكون خدام على لاب باغ اكزومبل، عندك باك بون مثلا 5 ديال لي روتور حاط فيهم دايرهم ام بي ال اس، داير 3 كليون في الجناب، عاطيهم في بي ان ال 2 ولا ال 3، داير بيناتهم او اس بي اف، شي حاجه ما كطلعش ليك انت شنو كيسحاب لك؟ كيسحاب لك راه المشكل عندك في لا كونفيغ، كتعرف تبقى تفيريفي لا كونفيغ وتقلب هنا وتدخل جوجل وتقلب في الكتاب لا بلاتي كيفاش، وانت كتقرا عاوتاني اليوم غدا كضرب يومين وانت كتقلب في المشكل فين كاين. هو المشكل راه ما عندكش في لا كونفيغ، المشكل ان لي زيماج اولا سيمولاتور كنهضر على جينيس 3 اللي انت كتستعمل حماق، فاش حمق لك لي روتور ما بقاش الفلو كيدوز ولا شي حاجه، واخا تسبينغي البين كيدوز ولكن شي حاجه انورمال وما بغاش يطلع لك داكشي اللي نتايا خدام عليه. دابا انا كنبروفي لكم ان لو لاب الي ستابل كونفيغورنا دي اتش تي بي، درنا لي فيلان حتى حاجه ما دخلتش في حاجه، يعني داكشي خدام لوجيكمون ولا تيوريكمون كيفاش كونفيغوريناه. فوالا هذا هو في فيلان 10 يعني خدا ادريس 10، هذا حتى هو اي بي دي اتش تي بي خاصو ياخذ حتى هو من 10. الا هذا خداها من 20 وهو في فيلان 10 وحنا حطيناه في فيلان 10 تما غتقولوا لي حمزه راه هاد السيمولاتور الي با ستابل ولا راه في هاد لا كونفيغ ديال هاد البي سي بورطابل ما خدامش كوم يلفو، مي هانتوما كتشوفوا كلشي خدام مزيان. نرجعوا للسويتش نفيريفيو لي كليون ديالنا دي اتش تي بي، شو اي بي دي اتش تي بي بايندينغ، فوالا هما لي كليون اللي خداو دي زادريس اي بي، شو ماك ادريس تيبل هما لي زادريس ماك، ونقدروا نبينغيو من ليوتيليزاتور على الدي ان اس اللي هو لوب باك مسميينو بلوب باك، هو تيبينغي نقدروا نبينغيو على صاحبو اللي كاين في 10/3 هو تيبينغي عليه، دونك اليز. دونك كيف ما تشوفوا هنا فاللاب خدام. دابا اللي بغيت نوريكم انا هو هذا اللاب هذا ديال دو روتور سويتش 3 زيتيليزاتور شحال مكونسومي لينا ديال لي ريسورس من داك البي سي بورطابل. نديرو واحد اشطوب. اذا كيف ما تشوفوا هنا سي بي يو 4 كور 4 ثريد ماشي حتى 4 كور، هادو غير 2 ثريد 2 كور وعطاونا 4 ثريد. كيف ما تشوفوا هنا شحال مكونسومي يعني راه والو. ودابا غنديماري لكم لو لاب ديال سي سي يو ديال الايني، الناس اللي عندها لاكسي الايني غتمشي للورك بوك. هنايا غنمشيو نقلبوا على سي سي يو راوتينغ اند سويتشينغ فيرجن 5، فوالا راوتينغ اند سويتشينغ فيرجن 4 فيرجن 4 فيرجن 5 هاهي هي هادي. نحلو هذا سي ان ورك بوك بحال داك الا تعقلوا على ديما ديال بيريود الليسي، ديما د الماط ديما د الفلسفه اكسيتيرا، هو هذا ديما ديال سي سي يو فيه كاع لي كيستيون كاع لي تكنولوجي اللي كاينين في سي سي يو اللي خاص تكون فاهمهم كاينين هنايا في هاد لي لاب هادو. دابا هاد لي لاب باش تميتاليزيهم خاص تكون عندك الماكيت ديجا طالعه. شنو قلت؟ الماكيت خاصها تكون ديجا طالعه. دونك انايا انبروفي لكم ان هاد البيسي بهاد لا كونفيغ اللي شفتو موديل 2008 الا جبتو واحد بحالو ولا في نفس لا كونفيغ ديالو وخدمتو عليه راه تقدروا توصلوا حتى للسي سي يو بهاد البيسي. يعني ما تجيش تقول لي اخويا ما عنديش سيرفر باش نقرا ولا ما عنديش بيسي مزيان فين نحط لا كونفيغ. انا دابا وريتك فهمتيني، بيسي بورطابل 1000 درهم 1500 درهم قديم غتمشي تجيبو فيه لا كونفيغ فيه لي بريكي اللي قلت لك قديم، تنقول لك قديم موديل 2008 غتانستالي فيه ايف فابور لي زيماج فابور وغتبدا الخدمه. ما تقولش لي حكا راه هادي ولا ما لقيتش فاش نخدم ولا هادي ولا هادي صافي. المهم هذا ورك بوك غندخلو نشوفو مثلا نشوفو توبولوجي باش نعرفوا شنو خاصنا نخدمو. غتخلوني نحبس الفيديو واحد دقيقه غادي نلودي هاد التوبولوجي في ايف اللي خدامين عليه دابا ونشعل لي ماشين ونرجع عندكم باش كومسا نشرح لكم نلقاو لي ماشين شعلوا. دونك فوالا احنا رجعنا. فوالا هذا ستان لاب سي سي يو فيه كاع لي تكنولوجي اللي كاينين في سي سي يو. هذا بحال كيف قلت لكم قبيله بحال ديما ديال سي سي يو. دونك هنا كتحط واحد 4 ديال لي سويتش فيزيك كتكونيكتيهم لواحد ترانك بور ولا هاب، وهنا كتحط 10 ديال لي روتور، ومن بعد
فوالا كي تيوليو كتحط هنا واحد الهاب هنا دوت وان كيو، حيت هاد لي روتور كاملين كطيحهم في كتبدا تلعب على لي ساب انترفيس باش تكريي توبولوجي لوجيك كتولي بحال هادي. فيزيكمون تيبان لك انت بحال هكا، مي فاش كتكريي لي سوز انترفاس كيف ما تشوفوا هنا كيوليو يبانوا بحال هكا. دونك هذه هي الادفانس تكنولوجي لاب with addressing diagram فيه لي زادريس IPv4 IPv6 ديال كل روتور. هنايا بلا ادريسينغ، هنايا ديال البي جي بي كيفاش مكونفيغوري، هنا عندنا بي جي بي اس 200 في الدي ام في بي ان المهم اكسيتيرا. هنايا لو اس بي اف كيفاش طالع، هنا اليو جي ار بي كيفاش طالع، هنايا ملتي كاست اي فوالا. دونك هاد التوبولوجي هادي لوجيك، هي نورمالمون فاش كتشوفها كتلقاها بحال هكا فيزيكمون. هاد التوبولوجي كامله كتقدر تطلعها في هاد البيسي اللي صاوبنا فيه دابا ايف، داكوغ، طلعهم كاملين تشعلهم وخدام. ولا كونفيغ اللي غادي تكونسوما ليك ولا الميموري اللي غادي تكونسوما لك ها هو 2 جيجا دو رام ولي 4 سي بي يو ولا لي 4 ثريد ماشي حتى سي بي يو، ها شحال تكونسوما منهم. واللاب طالع خدام شاعل كامل. هما 10 ديال لي روتور و4 ديال لي سويتش، ها هو الهاب وتشوفوا لا كونفيغ، ها هما لي روتور كاملين شاعلين سون اوكان بروبليم. R1 R2 R3 R4 R5 R6 R7 R8 R9 10 سويتش 1 2 3 4. وفي سويتش 1 حيت هو اللي بيناتهم الا درنا شو سي دي بينيبل يبان لك كلشي اب. ها هما لي سويتش كونيكتي، ها هما لي روتور كونيكتي وكلشي بخير، داكوغ. بغيتي تشوف حتى لا كونفيغوراسيون من هنايا فين هي ديك ستاتوس، غتبان لك من هنايا 8 جيجا دو رام مكونسومي منها 24% و4 ديال لي ثريد مكونسومي منهم 30%. وايماجين نتايا عندك هاد البيسي قديم بهاد لا كونفيغ كطلع فيه لاب ديال سي سي يو، فما بعد راك بلاب ديال سي سي ان وبلاب ديال سي سي ام بي. دونك راه صاحبي كاين كيفاش تقرا، كاين كيفاش تقرا، ما تبقاش تقول لا حكا ما عنديش بيسي لا حكا هادي 1500 درهم 1000 درهم صاحبي، راه تلقى راسك كتخسرها في قهوه. anyway دونك هذا هو اللاب ديالنا. تقدر تشوف من هنايا التوبولوجي فيزيكمون ها كيفاش كونيكتي، لوجيكمون ها كي تتبان بلي زادريس اي بي ديالها، وتخدم مع راسك تبريباري السي سي يو بوركوا با. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يكون فادكم شويه. بالنسبه للناس الا بغاوني نشرح لهم كيفاش يقدروا يدخلوا لهاد اللاب ا ديستانس من اي بلاصه في العالم، يعني تحط داك البيسي بورطابل عندك في الدار، كان عندك ام بي اف او ولا كان عندك ولا كنتي كتمشي تبريباري من القهوه ولا كتمشي تبريباري من عند صاحبك ولا كتبريباري انت وصاحبك، ما فيكش ليه داك البيسي تم غادي بيه، تقدر تخليه في الدار مكونيكتي لا ريزو للضو اللي انتريسي بهاد لا سوليوشن. نقدر نوريهم كيفاش ياكسيديو ا ديستانس للبيسي ديالهم بلا في بي ان بلا والو، يدخل البيسي ديالو لوسط الدار يحل توبولوجي وهو في اي بلاصه في العالم. هذه سي بوسيبل، اللي انتريسي بها خلي لي كومونتير ونشرح لكم كيفاش تخدموا عليها. ما بغيتش نطول في الفيديو، دونك الا كنتو انتريسين ندير فيديو سيباري غتكون فيه واحد 5 مينوت ميم با. دونك كان معكم حمزه الفجاج، وكيف العاده نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. بعدا سجلتها دو فوا حيت دابا كنسجل لا فيديو يعني 2K في لا ريزوليوشن د ليكرون. قبيله كنت كنسجلها ب 640 وجي با في اتونسيون، وساعه وانا كنهضر في الاخر فاش جيت نمونطي الفيديو لقيت فاش كنكبرو ما كيبان والو في ليكرون وصافي، وقلت باه نعاودو حتى الغدا، ولكن من بعد قلت صافي ماشي مشكل نعاودو اليوم وماشي مشكل هي قراو. يلا كان معكم حمزه البتاج، السلام عليكم.